نستوجب الشكر إلى نادي العروبة لتفضله باستضافة جمعيات التيار الوطني الديمقراطي، ويعني هذه إحدى ثمرات التعاون اللي نأمل أن يكون على مدى المستقبل الجاي إن شاء الله أوسع ويشمل أكثر من مجرد الندوات إلى طرح برامج العمل المشتركة على الساحة البحرينية. والآن قبل أن نبدأ يسألني أستاذ عبد الله جناحي عن ماذا تتحدث، هل عن الاتفاقية الاقتصادية اللي هو مجلس التعاون؟ أنا فكرت في البداية مثل ما كذا مرة يعني أن الحديث يدور أساساً حول الاتفاقية الاقتصادية، ولكن خفت أيضاً أن يبقى الواحد محصور قالبياً في بنود الاتفاقية تأخذ جوانب فنية أكثر منها وتحتاج أيضاً إلى استفاضة كبيرة وندوة خاصة. بس اللي يطرح الزمن الآن أمام مجلس التعاون من الناحية الاقتصادية هي تحديات كبرى على قادة مجلس التعاون أن يجيبوا عليها أمام شعوبهم وأمام النموذج الاقتصادي اللي يعمل حاليا. أعتقد الحقيقة أن المشكلة ليست فقط الاتفاقية، المشكلة أن النموذج الاقتصادي الخليجي بطل يشتغل، أصبح غير قادر على العمل في المستقبل القريب، وبدأ يعني بوادر الخلل تبدو ب يعني حجمها اللي يزداد كبرا. في مطلع العام الحالي عقد كما هو في كل سنة منتدى دافوس الاقتصادي العالمي. هذا المنتدى أصدر تقرير سمي المخاطر العالمية 2012 التي ستواجه العالم خلال العشر سنوات القادمة. أنا اخترت منتدى دافوس لأن منتدى دافوس صحيح على مستوى علمي ويحضر علماء ورجال أعمال و يعني المهتمون بقضايا الاقتصاد العالمي ورجال سياسة في نفس الوقت، ويعتبر مقدس لدى كثير من الأنظمة في العالم. قسم تقرير المخاطر بحسب قوة التأثير على الاقتصاد العالمي، ومسألة انهيار منظومة المؤسسات المالية حازت على النقاط الأكثر 4.8%، 4.08. الثانية هي المخاطر المرتبطة بنقص الموارد المائية 3.99%. الثالثة نقص الغذاء 3.93%. جت في المرتبة الرابعة عجوزات الموازنات التي نالت 3.87%. طبعا هذا على المستوى العالمي. أنا أعتقد لو أسقطناها الخليجية فإن أكبر التهديدات بالنسبة لدول مجلس التعاون الخليجي في السنوات القادمة، هل هي 10 هل هي أقل، هي في انهيار أسعار النفط وأزمة الموازنة والخلل السكاني. ربما أزمة الموازنة تبدو الآن مسألة ليست بتلك الجدية من الخطورة، ولكن أعتقد أن الماضي القريب الموازنة عانت في منعكس، وأن المستقبل القريب سيرينا أيضا أن الموازنات ستعاني من عجوزات. إضافة لهذا أن منظومة مجلس التعاون أو النظام الاقتصادي فيها محفوف بما يسميه في عالم، أنا معجب حقيقة مدير مدرسة الاقتصاد الروسية وهو خبير مجموعة النموذج الجديد للنمو الاقتصادي سيرجي غوريف اسمه، أن هذا النموذج محفوف بمخاطر التطور وفق سيناريو الديستوبيا. الديستوبيا عكس اليوتوبيا الطوبوية الذي يحوي في آخره
بطالة لدى الشباب، زيادة أعباء الحاجات المسنين، انهيار الفئات الوسطى، تزايد الفوارق بين الأغنياء والفقراء. لما تجتمع الظواهر دي كلها يعني مسألة المدينة الفاضلة تنعكس فوق تحت من الناحية الاقتصادية الاجتماعية. طبعا في الفترة بين عامي 2003 و 2008 اللي سبقت الأزمة العالمية، خلال ال5 سنوات قفزت عوائد دول مجلس التعاون من 2010 مليار دولار إلى أكثر من 570 مليار، أكثر من الضعف بكثير. لكن تلك الوفرة المالية لم تستخدم لإصلاح النموذج الاقتصادي والسياسي الخليجي لتأمين خروج آمن من الأزمة الاقتصادية العالمية التي ضربت المنطقة فيما بعد. حسب تقرير لمصرف HSBC انحدر متوسط معدل نمو الاقتصاد الخليجي إلى الصفر في عام 2009 بعد الأزمة يعني مباشرة اللي بدأت في 2008، بعد أن كان يشكل 6% سنويا. كما ازدادت مديونيات دول مجلس التعاون، حيث ارتفعت نسبة الدين العام في البحرين مثلا من الناتج المحلي الإجمالي إلى 15%، من 15% في عام 2008 إلى أكثر من 34% عام 2010. اجتماعيا اتجه مستوى الادخار لدى المواطن سلبا، ففي الأشهر الأخيرة بلغ متوسط دين العائلة الخليجية للمصارف قرابة 30,000 دولار. كل عائلة خليجية تقريبا مطلوب قروض شخصية تساوي هذا في المتوسط. ومع تزايد نسب البطالة وانخفاض قيمة العملات الوطنية المرتبطة بالدولار الأمريكي وارتفاع أسعار السلع الغذائية والضرورية، إلى جانب الاستحواذ الناتج عن الفساد وسوء توزيع الثروات، فقد ازداد الفقراء فقرا وتعمق الفارق الاجتماعي وتعزز باستمرار انهيار فئات المجتمع الوسطى. طيب نحن نتحدث عن أن الناتج الإجمالي المحلي لدول مجلس التعاون كبير، بلغ في هذه السنة من الكبر مبلغ أكبر من أي سنة سابقة، وصل إلى السنة الماضية وصل إلى 1.5 تريليون دولار. طبعا مبلغ خيالي وكبير يعني فلكي لأنه دخل من التريليونات. يعني هذا الناتج يشكل 45% من الناتج الإجمالي المحلي إلى كل الدول العربية مجتمعة، بينما سكان مجلس التعاون يشكلون 12% فقط من سكان العالم العربي. إذن الدول الخليج بالنسبة للعالم العربي غاية في الغنى والثراء. بس هل بالمقاييس العالمية نحن أثرياء حقا؟ لا طبعا، لأن عجز الميزانية الأمريكية الحالي فقط 1.6 تريليون دولار، وهذا يزيد عن كل الناتج الإجمالي المحلي اللي ذكرناه 1.5. هذا القيمة هاي اللي 1.5 تريليون دولار أقل من الدين الأمريكي اللي يبلغ 16.4 تريليون دولار ب 11 مرة. هذا الناتج أقل من الاستثمارات السعودية في أمريكا اللي تبلغ 2 تريليون دولار. هذا المبلغ أقل من ثروات، هذا المبلغ أقل من ثروات 400 أمريكي ثري يشكل مجموع ثروتهم 1.7 تريليون دولار. إذن الخليج بالمقاييس العالمية ليس على ذاك الثراء الذي نصنف نحن به. طبعا مسألة أخرى أيضا، كيف يحتسب الناتج الإجمالي المحلي؟ ليس بالطريقة الاقتصادية الصحيحة التي تحتسب بها في تدبير العالم، بدليل أن حق التصويت للسعودية في مجموعة، تعرف أن السعودية ضمن صندوق النقد الدولي عندها حق التصويت،
وفي مجموعة ال20 طبعا لا